في البداية برحب بيكم. الفيديو ده انا عامله مخصوص لان جالي اسئلة كتير واستفسارات كتير. قال لك انا دلوقتي عربيتي ما فيهاش ضغط وعايز اضغطها هوا، هضغطها بايه؟ فطبعا اول حاجة بتعملها بتروح لاي حد بتاع خردة او اي حد من محلات صيانة التلاجات، بتطلب منه انا عايز موتور تلاجة يكون ضعيف او كبسه خفيف. هم طبعا بياخدوه بيرموه بيبيعوه خردة. فانت بتجيب الموتور، اول حاجة بتطلب من الفني يعمل لك اختبار ان يكون الموتور ده فيه زيت، او انت ممكن تعمله بنفسك عن طريق ان انت بتقلب الموتور ده ومن ناحية المواسير لو نزل زيت يبقى اطمن الموتور ده فيه زيت وتقدر تشتغل بيه ويكون جاهز. ما فيهوش زيت في الاخر خالص هنقول هتعمل ايه وتحط له زيت ازاي. تاني حاجة بتيجي تعملها بتفك مجموعة الكهرباء. مجموعة الكهرباء بتلاقي فيها 3 بنوز. البنز الاولاني بيكون راكب عليه السلكة واصلة من الاوفرلود، والاوفرلود السلكة التانية بتاعته بتتوصل بفيشة الكهرباء سالب او موجب مش هتفرق. تمام. الجزء التاني بتلاقي برضو في مجموعة الكهرباء كويل بيبقى راكب فيه طالع منه فيشة لبنزين، بتروح مركبه بالشكل ده. بعد ما بتركب الكويل بتلاحظ اني على طرفه اللي هو في الجنب اليمين طالع منه السلكة التانية اللي بتتوصل بفيشة الكهرباء. على الكويل ذات نفسه هتلاقي سلكتين حمر او ممكن ازرق وبني، ده بيتوصل بالكاباستور او المكثف. كده انت مجموعة الكهرباء جهزتها. وفي النهاية السلك اللي على الاوفرلود والطرف اللي على يمين الكويل او الملف بيتوصل بفيشة الكهرباء. تمام كده احنا خلصنا الجنب بتاع الكهرباء. وما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يجيلك كل الفيديوهات الجديدة اللي انا هنزلها الوقت الجاي في القناة. وفي القناة عندي هتلاقي فيديوهات كتير قوي بتهتم بصيانة السيارات واصلاحها، ويشرفني اشتراكك بالقناة. النقطة التانية تيجي بقى علشان توصل بلوفة الخدمة بتاعة الطرد والشفط، اللي هو الجنب ده بتعمل بيه فاكيوم دايما، الجنب اللي بيكون تخين ده بتاع الشفط والجنب الرفيع ده بتاع الضغط. طبعا بتروح عند اي حد بتشتري بلف خدمة بتاع تلاجة سعره رخيص تقريبا 2 جنيه او 3 جنيه. بتروح لاي ورشة لحام بيلحم لك البلف ده في الماسورة. طبعا انت بتقصر المواسير دي عن طريق مثلا منشار حدادي، صفحة منشار بتقص الاطوال اللي انت عايزها. او هقول لك حل تاني اسهل من كل ده. طبعا انت عايز تروح مثلا لورشة يلحم لك البلف ده في الماسورة دي، اوكي. انا عامل عن نفسي وشغال بيه في كل الفيديوهات اللي فاتت، لو تلاحظوا واللي هتظهر قدامكم دلوقتي على الشاشة، انا قصرت المواسير بالشكل ده، وبجيب خرطوم مرن. تمام. وبجيب افزان حديد، بربط افيز من ناحية الماسورة اللي خارجة من الكمبرسور، وبجيب بلف الخدمة بركبه زي ما انتم شايفين بالشكل ده في الخرطوم ذات نفسه، وبديله افيز بيستحمل معايا ضغط لغاية 300 و350. تمام. المهم بعد ما بوصل الكباس بوصله بالكهرباء بلاقيه اشتغل، باجي بلاقي خط الشفط لو ما لقيتش في الطرد طالع منه رذاذ زيت خفيف بعد فترة من التشغيل، او انا متأكد ان ما فيهوش زيت، بروح عند اي حد بتاع تلاجات بشتري ازازة زيت وليكن مثلا كيلو، بحط منها مثلا ربع كيلو من اتجاه الشفط. بعد ما بحط الربع كيلو من اتجاه الشفط بروح مستني شوية كده اهوت حوالي ربع ساعة نص ساعة الزيت يركز، بعد كده بستخدم الكمبرسور عادي خالص. كده انت عملت موتور للفاكيوم وموتور لضغط الهواء. طبعا الموتور بتاع التلاجة ده استخداماته كتير جدا، وانا شخصيا حاجات بحتاجها في كل الاوقات. الفيديو اللي جاي او الفيديوهات اللي جاية يعني هحاول انزل ازاي تعمل تجيب مثلا انبوبة وتضغطها هواء عن طريق الكمبرسور تخليها معاك في العربية، احتاجت تزود منها كاوتش العربية، احتاجت تعمل بيها تنفخ بيها حاجة في العربية، تنظف بيها حاجة عن طريق الهواء.